الله اكبر الله اكبر ولله الحمد. الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله. والله اكبر الله اكبر ولله الحمد. الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله. والله اكبر الله اكبر ولله الحمد. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ان صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. وقال تعالى في موضع اخر بسم الله الرحمن الرحيم. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله. والله اكبر الله اكبر ولله الحمد. الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله. والله اكبر الله اكبر ولله الحمد. وقال تعالى بسم الله الرحمن الرحيم. ولله على الناس حج البيت من استطاع اليه سبيلا ومن كفر فان الله غني عن العالمين. الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله. والله اكبر الله ولله الحمد. عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يا ايها الناس ان الله قد فرض عليكم الحج وحجوا. فقال قائل اقول امين يا رسول الله. فسكت حتى قالها ثلاثا وقال لو قلت نعم لوجبت ولما استطعتم. الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله. والله اكبر الله اكبر ولله الحمد. الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله. والله اكبر الله اكبر ولله الحمد. بارك الله لنا ولكم في القران العظيم ونفعنا واياكم بما فيه من الايات والذكر الحكيم. الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله. والله اكبر الله اكبر ولله الحمد. الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله. والله اكبر الله اكبر ولله الحمد. الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله. والله اكبر الله اكبر ولله الحمد. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له. ونشهد ان سيدنا وشفيعنا مولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى اله واصحابه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اما بعد. الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله. والله اكبر الله اكبر ولله الحمد. الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله. والله اكبر الله اكبر ولله الحمد. الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله. والله اكبر الله اكبر ولله الحمد. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله. والله اكبر الله ولله الحمد. اللهم صل على سيدنا شفيعنا مولانا محمد النبي الامي وعلى اله واصحابه بعدد من قعد وقام وبعدد من صلى وسلم الى يوم القيامه. وارض اللهم ارفع عن خلفاء عن ائمه الحنفاء ابو بكر عمر عثمان علي وفاطمه سيده نساء اهل الجنه والحسن والحسين سيدا شباب اهل الجنه. الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله. والله اكبر الله اكبر ولله الحمد. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا للقوم الكافرين. ربنا واتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامه انك لا تخلف الميعاد. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. جنازه لي يعني.